في كأس العالم في الدقيقة 73 في المباراة الفاصلة، تخيل معايا المشهد ده. المدرب واقف على الخط متوتر والجماهير بتصرخ والمباراة معقدة، الفريق خسران، وفجأة المساعد يجري ناحية المدرب ويديله تابلت صغير. المدرب يبص للشاشة، تظهر قدامه رسالة: احتمال مرتفع استقبال هدف من الجهة اليمنى خلال 4 دقائق. وبعدين رسالة تانية: التوصية إخراج اللاعب رقم 8 فورا. اللاعب لسه بيجري طبيعي والجمهور مش شايف حاجة، لكن النظام رصد انخفاض في السرعة وإجهاد عضلي وثغرة تكتيكية قبل البشر كلهم. وبعد دقايق قليلة الهدف يدخل فعلا. وفجأة السؤال اللي بدأ يرعب عالم كرة القدم: هل المدرب لسه هو اللي بيدير المباراة فعلا، ولا الخوارزميات بدأت تمسك الدكة؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في قناه سوبر اي اي ترندز وحلقه جديده من سلسله اي اي سبورتس. انا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكيه. في الحلقات اللي فاتت من تغطيتنا الخاصه للذكاء الاصطناعي في كاس العالم، شفنا ازاي الملاعب بقت مدن ذكيه، وازاي الكاميرات بدات تشوف اجسام اللاعبين بالكامل، وازاي الكره نفسها بقت تتكلم مع الحكام. لكن النهارده هندخل لاخطر نقطه في اللعبه كلها: القرار. لأن كرة القدم عبر التاريخ كانت دايما مرتبطة بالمدرب العبقري، الإنسان اللي بيقرأ المباراة ويغير الخطة ويقلب النتيجة. لكن في 2026 بدأ يظهر عقل جديد داخل الملعب، عقل مش بيتوتر ولا بينام ولا بيتأثر بضغط الجماهير، عقل يحلل آلاف البيانات في ثواني: سرعة اللاعبين، الإجهاد، التحركات، الثغرات، واحتمالات الهجوم. وفجأة المدرب ما يبقاش لوحده على الخط. لكن السؤال المرعب هنا: إذا كانت الخوارزميات بدأت تقرأ المباراة أسرع من البشر، فهل لسه الإنسان هو صاحب القرار الحقيقي؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال. زمان المدرب كان بيعتمد على الغريزة والخبرة وقراءة المباراة بعينه، يقف على الخط، يصرخ، ويقرر امتى يهاجم وامتى يدافع. لكن النهارده في بعض الانديه والمنتخبات في عقل تاني شغال طول الوقت: انظمه اي اي حديثه بتحلل المباراه لحظه بلحظه، سرعه اللاعبين، اماكن التمركز، المسافات بين الخطوط، انماط التمرير، ونسب نجاح كل تحرك. وفجأة المدرب بيبقى قدامه داشبورد ضخمة فيها هيت مابس وفاتيج اناليسز واحتمالات الهجوم والدفاع. يعني ببساطة المباراة بقت تتحلل رقميا في الوقت الحقيقي، ريل تايم. تخيل معايا ان النظام يكتشف ان دفاع الخصم بدأ يترك مساحة متكررة ناحية اليمين، وفجأة يظهر اقتراح التوصية: التحول لكونتر اتاك سريع، او احتمال نجاح التبديل الهجومي بنسبة 78%. المدرب هنا مش بس بيتفرج على المباراة، لكنه بيشوف نسخة رقمية كاملة منها. لكن الحقيقة المرعبة إن الأنظمة دي بدأت أحيانا تشوف ما لا يراه البشر، وده يفتح سؤال خطير جدا: إذا كانت الخوارزميات بتقرأ المباراة أسرع من المدرب، فمين فيهم بدأ يقود التاني؟ واحدة من أخطر الحاجات اللي دخلت كرة القدم الحديثة هي بريدكتيف أناليتكس، التحليل التنبؤي. لأن الأنظمة الحديثة ما بقتش بس بتحلل الأداء، لكن بدأت تتوقع الإجهاد والانبهار وحتى الإصابات. تخيل معايا المشهد ده: لاعب بيجري طبيعي جدا، الجمهور شايفه بكامل طاقته، لكن النظام بيرصد انخفاض بسيط في سرعة القدم، وتغير في ميكانيكية الحركة، وارتفاع في الإرهاق العضلي. وفجأة يظهر تنبيه أحمر: احتمال إصابة الهامسترينج مرتفع. المدرب يبص للاعب، اللاعب لسه بيجري طبيعي، لكن الخوارزميات بدأت تشوف ايه اللي يحصل بعد دقايق. وده لأن الأنظمة الحديثة بتقارن آلاف المباريات وملايين نقاط البيانات وأنماط الإصابات السابقة. يعني ببساطة الذكاء الاصطناعي بدأ يفهم ازاي ينهار الجسم البشري. لكن هنا تبدأ المشكلة، لأن المدرب البشري ممكن يشعر ان إحساسه وخبرته بدأوا يخسروا أمام الأرقام، وفجأة القرار يبقى معركة بين الغريزة والخوارزمية. لكن إذا كانت الأنظمة بدأت تتوقع مستقبل اللاعبين، فهل ممكن كمان تتوقع مستقبل المباراة نفسها؟ واحدة من أخطر تطورات كرة القدم الحديثة إن الخوارزميات بدأت تتوقع سيناريوهات اللعب القادمة. أنظمة AI Tactical Analysis تحلل طريقة بناء الهجمة والضغط والمساحات الفارغة، وبعدين تبدأ توقع التحرك القادم. تخيل معايا ان النظام يرصد ان الفريق المنافس بيعتمد على نفس باترن هجومي،
كل 7 دقائق تقريبا. وفجأة الخوارزميات تقترح تغيير شكل الدفاع قبل الهجمة القادمة. يعني ببساطة ال AI مش بس بيحلل المباراة، لكنه بدأ يتوقعها، وده يخلي بعض المدربين بيعتمدوا على البيانات أكتر من إحساسهم البشري، لأن بعض الأندية الحديثة بدأت تستخدم AI Systems علشان تقترح التشكيلة الأساسية والتبديلات وأسلوب الضغط. وفجأة السؤال اللي كان يبدو خيال علمي بدأ يتحول لحقيقة. هل ممكن يجي يوم يبقى فيه المدرب البشري مجرد واجهة لنظام AI ضخم بيدير المباراة من الخلفية؟ لكن إذا كانت الخوارزميات بدأت تقرأ المستقبل التكتيكي للمباراة، فما الذي سيتبقى من عبقرية المدرب أصلا؟ كرة القدم عبر التاريخ صنعت أساطير، مدربين غيروا اللعبة بعقولهم وشخصياتهم وجنونهم التكتيكي. لكن النهاردة البيانات بدأت تدخل في كل قرار، كل تبديل، كل تحرك، كل خطة. وفجأة المدرب العبقري يبقى محاط بالشاشات والأرقام والتنبيهات. لكن المشكلة إن كرة القدم ما كانتش في يوم مجرد معادلات. أحيانا المدرب يقرر قرار مجنون، قرار غير منطقي، لكن يقلب المباراة بالكامل، وده اللي صنع سحر اللعبة. لكن تخيل معايا لو وصلت الخوارزميات لمرحلة تخلي كل قرار محسوب بدقة كاملة، هل وقتها هتبقى كرة القدم أكثر كفاءة؟ أكيد. لكن هتفضل لعبة بشرية ولا ممكن تتحول لمواجهة بين أنظمة AI على الخطوط الجانبية؟ وهنا يبدأ السؤال المرعب فعلا، هل عصر المدرب العبقري بدأ ينتهي؟ في كأس العالم 2026 المدرب مش هيكون لوحده على الدكة، لكن جنبه عقل رقمي ضخم يراقب ويحلل ويتوقع ويقترح القرارات في أجزاء من الثانية. وفجأة البيانات تبدأ تنافس الغريزة، والخوارزمية تبدأ تنافس العبقرية البشرية. وربما في المستقبل مش هنسأل مين أذكى مدرب، لكن مين عنده أقوى نظام AI. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية في تغطية خاصة بكأس العالم، وخليك سابق، خليك AI.